ندعي له. خلينا ناخذ قصيدة لم تقرا. صار ماكو برامج غيرك. يوم 3 جدا. صار راجع يحلم ويلقاني حسباله. راجع يحلم ويلقاني حسباله، ويقولوا لي نهار وليل وجهك ساكن بباله. الله. بوجه مرايته وبالماي قالوا لي التراوات. الله. قلت لو ميت اشوال. اخيرا حلم هنياله، دقل لي شو ينفع المقتول مني يتوب قتاله. الله الله. راجع يحلم ويلقاني حسباله، ويقولوا لي نهار وليل وجهك ساكن بباله. ابو وجه مرايته وبالماي قالوا لي التراوات. قلت لو ميت اشوال. اشوال. اخيرا حلم هنياله، دقل لي شو ينفع المقتول مني يتوب. من يتوب كتاله. الصاير بالحلم يشتاق شاب الواقع شماله. الله. المهم خلوه يتمنى. علي بالعافية بظن، بس قلوا له السواه بيه وصفحه الحنة. الله. بالنسبة لاحلامه وياي حلم ابليس بالجنة. الله الله. المهم خلوه يتمنى وعلي بالعافية بظن، بس قلوا له السواه بيه وصفحه الحنة. بالنسبة لأحلامه وياي حلم إبليس بالجنة، وإن بالحلم يبقى بعيد ما مرخوص يدن. الله. بعد لو مو يهزني الشوق ما بي غصن غنى، اليوم أحس عيوني قاعدة طافية. وبردت بروح الليالي الدافية. الله. هيج وصلوا للكلام، ألبس البرزخ وانام، بوجهي ما توجد ملامح عافية. الله. هذا قبل هسه النوم واصل بي لشتاف. هذا قبل هسه النوم واصل بي لشتاف. انت على الجمر مرتين زحمة تركض الحافة. الله. وعرفنا بحضرة السهران لازم يستحي الغافل. هي صادرت كل بسمة بشفافة. الله. هي اللي بدلت وجهه بوجه طاف. صفاء النية جت منين هو القلب مو صافي. اي والله. يا من لا ملح غزر بيك لا غزر غزر داف. الله. سولف بعد. لو كافي. خليك بمكان وعيش من دونك. وتخيل انسان تصير روحك بكلمة شلون. الله. تحلم جارك خير عون. انا مو ذاك مجنونك، لك دورة وجه ضميت باكر تترس عيونك. الله. ومثل ما خطف لون الليل اريد ان ينخطف لونك واطلع روحك وما اريد. والعن كل عشق كذاب لا باحساسك الجامد. الله. بعد ما بي فز مرعوب ادور وجهك الشارد. الله الله. ولا بي اصير النار للبارد، ولا بي اكبر ناس اضيف اصفار للواحد. الله. قالوا له انتهت، ويقول كل من يلتهي بحاله. بقول لي شو ينفع المقتول مني توب. مني توب. سلام. اصفق لك يا حبيبي. الله. قصيدة رائعة هنيك. الله. هاي مخليها لم تقرا قصيدة. التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر. حيدر هاجر.